السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني أن ألتقي بكم مجددا زملائي وزميلاتي الكرام. نتابع في سلسلة تدبير الأمراض العامة في عيادة الأسنان. في الجزء الخامس إن شاء الله راح نتكلم عن مرضى ارتفاع الضغط الشرياني الهايبرتنشن، ونحكي كل ما يخص هؤلاء المرضى وما يهمنا في العيادة. فإذا خلونا نبدأ. بداية بدي أكد على حاجتي لدعمكم من خلال اللايك، من خلال مشاركة المحاضرة، ومن خلال أيضا الاشتراك في القناة، أيضا من خلال التعليقات. كل هاي الأمور بتساهم في انتشار المحاضرة وتخلي اليوتيوب يظهر المحاضرة لأكبر عدد من الأطباء. أيضا بدي أشير لوسائل التواصل الاجتماعي سواء من خلال الروابط أو من خلال الباركود لأي تواصل بيسرني تلقي أي استفسارات من قبلكم فيما يخص تدبير مرضى الهايبرتنشن في عيادة الأسنان. بداية خلينا نحكي عن تعريف ارتفاع الضغط الشرياني. بشكل عام الضغط الشرياني بيكون طبيعي لما بيكون السايستوليك بلاد بريشر أقل من 120 الضغط الدم الانقباضي، والدياستوليك أو ضغط الدم الانبساطي أقل من 80. في حال كانت القيم عم تتراوح بين 120 ل 139 بالسايستوليك وبين 80 و 89 بالدايستوليك، فنحن أمام حالة ما قبل ارتفاع الضغط الشرياني. البري هايبرتنشن حالة تتطلب بعض التعديلات في نظام الحياة، أيضا تخفيف الوزن في حال كان في بدانة، الإقلاع عن بعض العادات السيئة مثل التوتر، القلق، التدخين. كل هذه الأمور بتساهم بأنه ممكن الحالة ما تحتاج معالجة. في ما يخص الهايبرتنشن بشكل مباشر فنحن عندنا 2 stages. الستيج 1 بتكون الحالة محدودة بين 140 159 على السايستوليك وال90 و99 مع الدايستوليك، في حين بالستيج 2 بتكون over 160 مع السايستوليك و over 100 مع الدايستوليك. بشكل عام ارتفاع الضغط الشرياني هو مرض شائع الحدوث، يشيع أكثر لدى الذكور قبل عمر 50 ويشيع أكثر لدى الإناث بعد عمر 50. طبعا مفهوم الضغط الانقباضي والضغط الانبساطي نعني به هو الضغط عند انقباض القلب والضغط عند انبساط أو ارتخاء عضلة القلب. بطبيعة الحال الضغط الدايستوليك هو أكثر أهمية في تشخيص مرضى ارتفاع الضغط من السايستوليك، لكن الحقيقة مؤخرا صار الاهتمام بيتجه نحو القيمتين وليس فقط للدايستوليك فاليو. بالنسبة للأسباب، الحقيقة مجموعة كبيرة وواسعة من الأسباب ممكن تكون سبب في حصول ارتفاع الضغط الشرياني. ممكن يكون الحقيقة نحن عندنا فرط توتر شرياني أساسي أو أولي، وممكن يكون عندنا فرط توتر شرياني ثانوي بسبب مرض أدى له. فيما يخص البرايمري هايبرتنشن فرط التوتر الشرياني الأساسي الحقيقة هو مرض مجهول السبب، ويشكل 90% تقريبا من الحالات يعتبر جينيتيك بشكل أساسي. بالنسبة للسكندري هايبرتنشن نحن نحكي مجموعة واسعة من الأمراض، ممكن تكون بسبب أمراض كلوية مثل التهاب الكلية والحويضة، مثل تضيق الشريان الكلوي سواء الأحادي أو الثنائي الجانب بيؤدي لاحتباس الماء وبالتالي ارتفاع الضغط الشرياني. أيضا ممكن يكون بسبب بعض العادات السيئة الغذائية اللي بتؤدي للبدانة بسبب القلق، أيضا بسبب التدخين. قد يكون أيضا هناك أسباب دوائية مثل المناعات الحمل الفموية مثل الستيرويدات، قد يكون على بسبب الاندوكراين تيومورز يلي بتأثر على إفراز الأنسولين والألدوستيرون وتأثيراتها على ضغط الدم، كما في داء كوشنج. ممكن يكون بسبب أمراض هضمية أو بسبب تناول الكحول. ممكن تكون أيضا بسبب أسباب نفسية وعصبية. ممكن يكون بعض الأمراض القلبية يلي تؤدي لارتفاع الحصير القلبي. ممكن حتى في بعض أمراض ارتفاع نشاط الغدة الدرقية أو حتى جارات الدرق أو الباراثايرويد. طبعا بالنسبة للفيزيولوجيا المرضية لارتفاع الضغط الشرياني، نحن بنعرف إنه ضغط الدم هو عبارة عن الضغط اللي بيطبقه الدم على جدران الشرايين، وهو الحقيقة حصيلة قوتين: حصيلة قوة ضخ القلب للدم في شرايين، وحصيلة أيضا المقاومة الوعائية اللي بتبديها الشرايين لهاي البلاد سبلاي. فبالتالي أي شيء بيأثر على القوة الوعائية للبلاد سبلاي أو بيأثر على قوة ضخ القلب هو بشكل غير مباشر عم يأثر على عملية ارتفاع أو انخفاض الضغط الشرياني. طبعا خطورة ارتفاع الضغط الشرياني إنه بيؤدي لمجموعة من الكومبليكيشنز سواء على مستوى الدماغ، ممكن يؤدي لنزوف، ممكن يؤدي لاعتلالات، ممكن يؤدي لصداع، ممكن يؤدي لاختلاجات.
على مستوى الدم راح يؤدي إلى ارتفاع في سكر الدم، ممكن يعطيني بعض التأثيرات على العين اللي بتؤدي الحقيقة لنزوف في شبكية العين. أيضا على مستوى القلب ممكن يؤهب لاحتشاء قلبي، والحقيقة تسبب الهايبرتنشن بالمايوكارديال انفاركشن هو من أكثر المخاطر اللي نحن نحذر منها أثناء عملنا في العيادة مع مريض الضغط. أيضا ممكن يكون في آثار على الكلية تؤدي للرينال فيلير، ممكن تؤدي لرينال أتروفي، ممكن الحقيقة كمان يكون في على مستوى الأوعية الدموية تؤدي إلى تصلب الشرايين. طبعا مجموعة من العواقب اللي مثل ما شايفين ريسكي وممكن تؤدي حتى إلى الموت. بالنسبة للتشخيص، طبعا مشكلتنا مع الارتفاع الضغط الشرياني هو أنه مرض صامت، لذلك كان يدعى المميت الصامت. ممكن فيما بعد بسبب الاختلاطات أنه يؤدي لمجموعة من الأعراض، سواء الصداع، سواء الطنين، الدوار، خدر في اليدين والقدمين، ممكن يحصل قصور في القلب، ممكن يحصل تأثر البصر، ممكن يحصل الانجينا، ممكن يحصل قصور كلوي. طبعا الفحص مثل ما شايفين الأساسي هو سريريا بارتفاع الضغط السايستوليك عن 129 والدايستوليك عن 79، الآن يعتبر فوق 79 بري هايبرتنشن. بالنسبة للمعالجة، طبعا معالجة مرضى ارتفاع الضغط الشرياني بشكل أساسي تعتمد على الحمية، إقلاع عن بعض العادات السيئة مثل ما قلنا التدخين، تخفيض الوزن، ممارسة الرياضة. أيضا هناك المعالجة الدوائية، وبهم كتير إني ألقي الضوء في هاي المحاضرة على المعالجة الدوائية. بتجيني كتير استفسارات من الأطباء عن الأدوية اللي بيحملها لمريض الضغط وتأثيراتها تداخلاتها، فكتير المحبذ الحقيقة إنه طبيب الأسنان يكون عنده قدرة معرفة الأدوية، أهم الأدوية على الأقل من كل زمرة من زمر الأدوية اللي تستخدم في معالجة ارتفاع الضغط. مرضى ارتفاع الضغط بيكون في نحن عندنا تقريبا 7 زمر دوائية بيستخدموا أطباء القلب أو الأطباء المشرفين على حالة المريض. راح نتعرف على هذه الزمر وعلى أهم الأدوية اللي تنتمي لكل زمرة تمهيدا، وأيضا على وجود أي سايد إفكت أو انتراكشنز بتهمنا كأطباء أسنان. هذا الأمر بتمنى إن شاء الله يوصل للأطباء ويكون مفيد لهم. أول زمرة من الأدوية اللي بيكتبوها عادة أو بيتعاملوا معها أطباء مشرفين على معالجة مرض الضغط هي المدرات أو الديوريتكس. والحقيقة في مجموعة واسعة من الأدوية اللي تنتمي لهي الزمر، سواء المدرات التيازيدية فيها سايد ديوريتكس أو اللوب ديوريتكس أو البوتاسيوم سبينينج ديوريتكس أو الألدوستيرون ريسبتور بلوكر كومبينيشن أكثر من الوظيفة من الوظائف شفناها. طبعا أهم شيء نعرفه مع الديوريتكس أو مع المدرات إنه هي أدوية ممكن تؤدي لجفاف في الفم، ممكن تعطيني أيضا آفات تشبه الحزاز لايكينويد رياكشنز. مهم جدا انه نتعرف عليها ونطمن المريض في حال كانت عنده، وحتى في بعض الأحيان ممكن مناقشة الطبيب لإعطاء بدائل في حال كانت هي الأعراض عم تسبب قلق واضطراب لدى المريض. بدنا ننتبه أيضا مع هذول المرضى أنه بيحصل عندهم هبوط ضغط انتصابي أو orthostatic hypotension، فبدنا ننتبه أنه ما نطول معهم بالجلسات وما ينتقلوا من وضعية الجلوس للوقوف بشكل مفاجئ. أيضا بدنا ننتبه معهم أنه ممكن يحصل interactions مع الانيسيئات مضادات الالتهاب غير استيروئيدية مثل البروفين مثل الديكلوفيناك. هاي الأدوية تقلل المفعول أو التأثير الخافض لضغط الدم من الأدوية الخافضة لضغط الدم اللي بتناولوها، فبدنا ننتبه لأنه نحن إذا بدنا نكتب الأدوية هاي تكون لفترة محدودة ما نطول، لأنه بعد هيك بصير في له تأثير ملحوظ. طبعا ما في أي تأثيرات أو تدخلات مع الفاسو كونستريكتور مثل الأدرينالين. راح أتعرف أو راح أعرض مجموعة من الأدوية اللي مهم نعرفها بتخص مرضى الضغط وبتخص زمرة الديوريتكس. هي أدوية الشائعة عشان لو جت على العيادة يكون عارف الدكتور بالضبط شو عم يتناول المريض من أي زمرة وشو التدخلات مثل ما شفنا. أنا السبيرونولاكتون اللي هو بأساسه الألدوكتون. الدكتون AR100 هو نوع من أنواع المدرات. عندنا أيضا لازيكس، دواء مشهور جدا يعطى كحقن أو كتابلت، هو عبارة عن الفورسوميد، من الأدوية الشهيرة أيضا اللي تنتمي لزمرة الديوريتكس. عندي أيضا التورسيمايد اللي هو الدايتور، عندي الديوريل اللي هو الكلورثيازيد، عندي الكلورثيادون اللي هو عبارة عن تيريداكس، الميتينيكس اللي هو عبارة عن ميتولازون. بتمنى أنه نحن نعرف الاسم التجاري والاسم العلمي، يعني أهم شيء نحن نعرف الاسم العلمي للأدوية هي، لأنه هو عادة مهما اختلف الاسم التجاري إذا نحن نعرف الاسم العلمي بصير سهل علينا التعرف على الأدوية. أيضا عندنا التينوريت. التينوريت نعتبره نوع من الكومباينيشن، هو عبارة عن أتينولول اللي هو بيتا بلوكرز مع كلورثيادون يلي مثل ما قلنا ممكن ينعطى لوحده اللي هو التيريداكس.
الزمرة الثانية هي البيتا بلوكرز، كنت حكيت عنها لما كنت عم بحكي عن الإيسيميك هارت ديسيزز ضمن معالجة هؤلاء المرضى. طبعا البيتا بلوكرز لها نوعين، سيلكتيف اللي هي خاصة بالقلب، ونان سيلكتيف. النان سيلكتيف أشهر الأدوية اللي نحن موجودة في الماركت هو الإندرال اللي هو بروبانولول، والبلوكادرين اللي هو التيمولول، والكورغارد اللي هو النادولول. هذول أشهر الأدوية. طبعا في أيضا ليفاتول اللي البينبوتولول. الكارديو سيلكتيف نحن عندنا أشهر دواء هو الاتينولول التينورمين، والبيتاكسولول اللي هو كيرلون. حنشوف هاي الأدوية كمان. هلا هاي الأدوية بشكل عام بتعمل تغيرات في حس الذوق، بتعمل أيضا ردود فعل لايكينويد أو حزازية. بدنا نتجنب معهم أيضا الإعطاء الطويل للNSAIDs لأنه ممكن يعمل تقليل لفعل الأدوية الخافضة للضغط. بدنا ننتبه لأنه كمان في نوع من الانتراكشن مع الفاسوكونستريكتور مع الأدرينالين، حكينا عنه أنه ممكن يعمل لي زيادة فاجئة في ضغط الدم. لذلك نحن بنتجنب الأدرينالين، خاصة الليفونوريديفرين. بالنسبة للكارديو سيلكتيف نحن هون ما بيكون في عندي أي محاذير تتعلق فيها، ولذلك نحن بيشيع استخدامها كخط ثاني في معالجة المرضى ارتفاع الضغط الشريان. إذا مثل ما كنا شايفين أشهر الأدوية لهذه الزمرة التينورمين، الكونكور من الأدوية الشائعة جدا في المملكة، تعطى بشكل كبير اللي هو عبارة عن البيزوبرولول، وعندنا الإندرال، عندنا الليفاتول، والكارديكور. هي أشهر الأدوية. طبعا في مجموعة أخرى من الأدوية ذكرتها سابقا. الخط الثالث في معالجة مرضى الضغط هو الألفا بلوكرز. أشهر الأدوية اللي ممكن نأخذ عليها المثال هو الكارديورا. عندنا أيضا المينيبريس اللي هو البرازوسين، هي أشهر الأدوية. عندنا أيضا الكاتابريس اللي هو الدوكسازوسين. بتسبب هاي الأدوية دراي ماوث وبتأدي تغيرات في حس الذوق، وبدنا ننتبه لانخفاض ضغط الأورثوستاتيك مع هؤلاء المرضى. أيضا تجنب الإنسيتس لفترة طويلة، وأيضا ما في عندي أي انتراكشنز في حال استخدام مقبض الوعي مع هاي الزمرة من الأدوية. طبعا ممكن استخدام بعض الأدوية اللي بتشارك لي بين الألفا والبيتا بلوكرز، هي ألفا وبيتا بلوكرز بنفس الوقت. من الأمثلة على هاي الأدوية التراندات والكوري. أدوية هي بتعمل لي تغيرات في حس الذوق، وعلى مستوى المحاذير هي تشبه نفس ما ذكرنا مع الألفا والبيتا بلوكرز. الزمرة الرابعة والزمرة الخامسة من الأدوية اللي يتناولوها مرضى ارتفاع الضغط هي الأنجيوتنسين كونفرتينج إنزيم، مثبطات الأنزيم المحول للأنجيوتنسين، والأنجيوتنسين ريسبتور بلوكرز أو الأربس، اللي هي بمعنى حاصرات مستقبلات الأنجيوتنسين. النوعين هدول من الأدوية ممكن يسببوا لي وزمة عرقية عصبية في الشفاه، ممكن يسببوا أيضا إحساس بطعم حارق بالفم. من أشهر الأدوية هو الكابوتين، دواء مشهور جدا يعطى بشكل واسع. عندنا أيضا مجموعة أخرى من الأدوية رح تعرف عليها. بالنسبة للتدخلات الدوائية نفس ما ذكرنا بما يخص انخفاض الضغط الانتصابي، الحذر أثناء قيام المريض، وأيضا تجنب الإنسيتس لفترة طويلة. ما في أي انتراكشن مع المقبض الوعائي. أشهر الأدوية مثل ما قلنا الكابوتين، عندنا الإيداربي، عندنا زيستريل اللي هو عبارة عن ريزونوبريل، وعندنا الأتاكاند اللي هو عبارة عن الكانديستران، عندنا أيضا التيريتين اللي هو عبارة عن الإيريبروسارتان. طبعا بدي أنبه كمان بالنسبة لمثبطات الأنجيوتنسين سواء الأنزيم أو للحاصرات المستقبلات الأنجيوتنسين، النوعين هدول من الأدوية أيضا بيسببوا تأخر في شفاء الجروح. ننتبه بالنسبة للمرضى اللي بيتناولوا هذه الأدوية إنه في حال عملنا جراحة راح يحصل تاردينج هيلينج للجينجيفال وونز، والسيرجري بشكل عام راح تتأخر عملية الهيلينج مع هاي الأدوية. الزمرة الخامسة من الأدوية كنت حكيت عنها أيضا ضمن حديثي في الجزء الثاني أو الثالث عن ischemic heart diseases. حكيت عنها عشان البلوكرز. أشهر تظاهراته هو الجنجيفال أوفر جروث اللي بنعرفه. بدنا ننتبه إنه نحن نتجنب وصف الماكرولايد أنتيبيوتكس مع هدول المرضى، لأنه ممكن تؤدي لهايبوتنشن وترفع لي مستويات البلازما في CBC. ما في أي مشكلة مع هؤلاء المرضى إنه نحن نعطي المقبض الوعائي. من أشهر الأدوية من هاي الزمرة عندنا الكارديزيم من الاسم العلمي الديليتازيم، عندنا الفيرباميل اللي هو مثل الكالان، والنيفيديبين مثل البروكارديا. بعض هاي الأدوية احنا قلنا عن الأدلات من الأدوية الشهيرة جدا، هو اسم تجاري من أسماء النيفيديبين. عندنا أيضا البروكارديا أيضا من أسماء النيفيديبين، ومن أسماء الفيرباميل الكالان أيضا من الأدوية الشهيرة.
الزمرة السادسة والسابعة من الأدوية اللي تستخدم عند مرضى الضغط، نحن عندنا السنترال ألفا أدرينرجيك أغونيست and other centrally acting drugs، أو بنسميها المضادات الألفا المركزية، وأيضا الدايركت فازودايليترز أو الموسعات الوعاء. كلا الزمرتين بيسببوا لي أورثوستاتيك هايبوتنشن. تجنب استخدام المديد للنسيتس معهم. بدنا ننتبه إنه مع الدايركت فازودايليترز أو مع الموسعات الوعائية مثل المينوكسيديل اللي بيستخدموه هلا بشكل خاص كبخاخات لمرضى سقوط الشعر، لأنه بيوسع الأوعية في حين المنطقة فبيزود لي التروية الدموية. وعندنا الأهيدرالازين، بدنا نشوف إنه مع هاي الأدوية ممكن يحصل آفات جلدية وفموية تشبه اللوبوس. أيضا ممكن يحصل بعض نوع من أنواع اللايمفودينوباثي أو اعتلال العقد اللمفاوية. من أشهر الأدوية من هاي الزمرة الكلونيدين، اللونيتين اللي هو نوع من أنواع المينوكسيديل، بيجي كتابلت وقلت إنه ممكن استخدامه حتى كبخاخ. عندنا الأبريزولين، أمبيولز، والألدوميت اللي هو عبارة عن الميثيل دوبا. طبعا الكلونيدين من أدوية من الأسماء التجارية كمان موجودة في السوق، اللي هو الكاتابريس. الآن بعد ما حكينا عن هاي المقدمة المهمة جدا لمرضى ارتفاع الضغط الشرياني، خلونا ننتقل للحديث عن الدينتال مانجمنت اوف hypertensive patients in dental clinic. وفيما يخص الدينتال مانجمنت اوف hypertensive patient in dental clinic، خلونا نتبع أو نتتبع نفس النظام اللي حكينا لي BCDE في الريسك أسيسمنت. بالنسبة للأنتيبيوتيك، نحن ما بنحتاج إنه نعطي أي أنتيبيوتيك بروفلاكتيك لدى مرضى ارتفاع الضغط الشرياني، بس بدي أنبه لنقطة إنه مرضى ارتفاع الضغط الشرياني خاصة اللي بيتناولوا الحاصلات الكالسيوم أو الكالسيوم شانل بلوكرز مثل النيفيديبين والفيرباميل والأدلات والبروكارديا، هدول المرضى مهم جدا انه نتجنب اعطاء الارترومايسين او الكلاريترومايسين، لانه اعطائهم هي العلاجات مع كالسيوم شانل بلوكرز بيؤدي لاذية قلبية حادة. بالنسبة للأنستيجيا، هون بدي أحكي على عكس ما يشاع. طبعا نحن ممكن أنه نعطي مخدر حاوي على مقبض وعاء أدرينالين بحد أقصى أنبولتين، ما في أي مشكلة مع هذا الموضوع، لكن نمتنع تماما عن أنه نحن نستخدم أي مقبض وعائي بشكل موضعي لقطع النزيف، أو مثلا الخيوط الحاوية على الأدرينالين في سياق تبعيد اللثة. بهيك حالة لا بيكون في تأثيرات جهازية، فنحن ممنوع أنه نستخدمها. طيب في حالة استخدام المخدر الحاوي على مقبض وعائي، ليش ما في خطورة عن مرضى ارتفاع الضغط؟ هون نحن لازم نفهم آلية عمل المقبض الوعائي. نحن بشكل عام الريسبتورز في الجسم هي نوعين، ألفا وبيتا، وكل نوع بينقسم لنوعين. هو بصير عندنا ألفا 1 ألفا 2 وبيتا 1 وبيتا 2. الأدرينالين بيشتغل على البيتا 2 ريسبتورز بشكل أساسي، بيشتغل على باقي الريسبتورز لكن عمله الأساسي على مستوى البيتا 2. على عكس النور أدرينالين والليفونورفين، هدول بيشتغلوا على مستقبلات ألفا. طيب شو الفرق؟ بشكل عام المستقبلات ألفا بتؤدي لتقبض وعائي محيطي على مستوى الشرايين المحيطية، لكن المستقبلات بيتا إلى نوعين. البيتا 1 موجود بالقلب، بيسبب زيادة معدل ضربات القلب، بيسبب زيادة الأوتكام الكاردياك أوتكام. أما المستقبلات بيتا 2 فموجودة بالعضلات، موجودة أيضا في الشرايين لكن موجودة بشكل أساسي بالعضلات، ولذلك فعلها على مستوى المحيطي هو فعل موسع وعائي. ومن هون نحن بنقدر نستنتج أنه لحدود معقولة لحد أنبولتين الأدرينالين ما رح يسبب لي تقبض وعائي مؤذي أو ممكن يؤدي لارتفاع الضغط. بيحصل هذا الأمر لو زودنا جرعة، لأنه بتتنبه حتى الريسبتورز اللي في الشرايين، فبيحصل تقبض وعائي على مستوى الشرايين. لكن كون مستقبلات بيتا موجودة في العضلات بشكل أساسي بيخلينا إلى حد ما آمن أنه نستخدم الأدرينالين مع المخدر لدى هؤلاء المرضى. ومثل ما قلت، خيوط الأدرينالين تجنبها، ممكن استخدام بدائل لها مثل الخيوط التحويل التتراهيدروزولين أو أوكسيميتازولين أو الفينيل إفرين اللي هو عبارة عن مضاد احتقان بنشوفه بقطرات المضاد الاحتقان الأنفية. بالنسبة للأنزايتي، طبعا نحن مهم جدا أنه تجنب الإجهاد والقلق لدى مريض ارتفاع الضغط ما أمكن. ممكن أنه نحن نعطيه دواء مضاد القلق مثل الديازيبام ليلة العمل الجراحي، ممكن تطبيق التركيب بأكسيد الأزوت، ممكن أيضا الانتباه لبعض الأمور اللي بتخفف قلق المريض مثل تجنب الجلسات الطويلة، الشرح للمريض دائما الإجراءات اللي بدنا نعملها، يفضل إعطاء مواعيد صباحية. بعض الكتب والمراجع بتقول لا، يفضل مواعيد مسائية لأنه الصباح بيكون الضغط أعلى منه مساء. في حال شعور المريض بشكل عام بأي أعراض مثل صداع، مثل خفقان واضح أو تسرع في ضربات القلب، بهيك حالة لازم نوقف المعالجة
ونقدم الأكسجين مع المراقبة وأيضا التحويل للطبيب المختص. بالنسبة للحساسية ما في عندنا مشكلة محددة نوعية خاصة بهؤلاء المرضى. بالنسبة للنزيف نحن بننتبه أنه مرضى ارتفاع الضغط الشرياني ممكن في معظمهم يكونوا خاصة فوق 50 يتناولوا الأسبرين كمميع. الأسبرين بشكل عام ممكن إجراء الجراحة معه من دون إيقافه، إلا مثلا إذا المريض عم يأخذ مميعات أخرى، أو إنه نحن شكينا إنه المريض من خلال مثلا استجواب إنه عنده قصص نزفية، ممكن نحن نطلب لدى مريض الأسبرين الفحص الخاص النوعي للأسبرين هو الBF 100، لأنه بيقيس لي وظائف الصفيحات وليس البلاتلت كاونت. ما بيفيد تعداد الصفيحات مع هذا المريض. ونشوف ونحن بهي الحالة بنقدر نقرر. في حال حبينا نوقف الأسبرين نوقفه لمدة 3 أيام بالتنسيق مع الطبيب المختص. ممكن يعني في بعض الحالات المايلد اللي مثلا بيشنت عم ياخذ الأسبرين كبريفنتيف ممكن نحن نوقفه 3 أيام حتى دون الرجوع للطبيب المختص. بالنسبة للتشير بوزيشن نحن بيفضل إنه نعالج المريض بوضع أقرب إلى القائم، نبعد عن وضع الاستلقاء لأنه بيؤدي لمزيد من الضغط الدموي على مستوى الشرايين الدماغية بشكل خاص، وهذا طبعا ممكن يؤدي ل complications. نحن ممكن الحقيقة نساعد المريض على إنه نعمل وضع أقرب إلى القائم لتجنب الاختلاطات. بالنسبة للدراجز حكيت عن الأنتيبيوتيك إنه نتجنب الكلاريترومايسين والأريثرومايسين مع المرضى اللي بيتناولوا حاصلات الكالسيوم لمنع حصول أذية كلوية. أيضا ننتبه إنه ممكن بعض الأدوية، وكنت حكيتها في سياق حديثي عن المعالجة لمرضى ارتفاع الضغط الشرياني، حكيت إنه بعض الأدوية بتؤدي لهايبوتنشن. ننتبه لعملية انتقال من الجلوس إلى الوقوف لهؤلاء المرضى لأنه ممكن يتسبب بسقوط بسبب انخفاض الضغط المفاجئ. بشكل عام الديوريتكس، المثبطات الأنزيم محول الجيوتنسين، أيضا الألفا بلوكرز، أيضا الفايزوديليترز المسيعات الوعائية، كلها ممكن تسبب لي هبوط في الضغط الانقباضي وبالتالي حصول هبوط ضغط انتصابي. فبننتبه دائما من عملية أي حركات مفاجئة سريعة لدى هؤلاء المرضى. بدنا ننتبه أيضا للإنتراكشنز، مثل ما حكينا هناك إنتراكشنز بين المقبض الوعائي وبين المرضى اللي بيتناول بيتا بلوكرز. حكيت عن بليسيميك هيرديسيز وأكدت عليه اليوم. مهم جدا أنه نحن نعرف أنه المستقبلات بيتا 2 اللي بيستهدفها الأدرينالين تتعارض مع البيتا بلوكرز اللي بالعكس هي تقوم بعمل بلوكينج لها. فهذا التعاكس ممكن يؤدي لارتفاع ملحوظ بالضغط الشرياني ويحصل لي تاكيكارديا شديدة. فنحاول دائما مع هؤلاء المرضى نتجنب المقبض الوعائي أو الأدرينالين أثناء حقنة البنج. بالنسبة للتأثيرات الدوائية نحن حكينا أنه بعض الأدوية مثل الأدلات مثل النفيديبين الفيرماميل حاصلات الكالسيوم ممكن تعمل لي نوع من الهايبرتروفي على مستوى الجنجيفا، يعني ضخامات لثوية. فممكن نحن نستأصل هذه الضخامات وممكن نحن ننسق مع الطبيب لتغيير الدواء في حال إمكانية ذلك. أيضا حكيت من خلال سياق الحديث عن المعالجة والأدوية لدى مرضى ارتفاع الضغط، حكيت عن بعض السايد افكت للأدوية اللي لها تأثيرات على الفم، سواء اللايكينويد رياكشنز مثل الديوريتكس ومثل مثبطات الأنزيم محول الأنجيوتنسين، أو مثلا يكون في عندي جفاف فم مثل المرضى مثلا بتناول الديوريتكس أو المدرات. أيضا بدنا ننتبه لدى المرضى اللي بتناول الكوكايين كمتعاطي الكوكايين، يعني إنه ما نعطيهم نهائيا مخدر حاوي على الأدرينالين. هدول مرضى خطرين. ممكن استخدام المقبض الوعائي يعمل سادن هايبرتنشن، ممكن أحيانا يكون خطير لأنه بيعمل تاكارديا شديدة. بالنسبة للديفايسز نحن ما عندنا أي ديفايسز خاصة ممكن نستخدمها، اللهم إلا استخدام جهاز قياس الضغط خاصة مع المرضى الخطرين، المرضى اللي هم في الستيج 2 مثلا أو عندهم ارتفاع ضغط شديد. بالنسبة للإكويمنت ما عندنا إكويمنت خاصة لهؤلاء المرضى. بالنسبة للإمرجنسيز ممكن يحصل لدى هؤلاء المرضى هبوط ضغط مفاجئ يؤدي لإغماء لأي سبب، سواء فيزيولوجي خوف أو مرضي أو دوائي. طبعا بيحدث لدى المريض أنه بيحصل عنده ضعف، بيحصل عنده دوخة، بيحصل عنده تاكيكارديا أو تسرع في القلب، شعور بالغثيان. بهي الحالة يكفي أنه نحن نرجع المريض بوضعية الاستلقاء بحيث كان يكون رأسه أسفل مستوى الطرفين السفليين، ومنقدم الأكسجين ومنراقب. طبعا بنقيس الضغط، ولو حسينا أنه التحسن بطيء أو ما في تحسن ممكن فتح وريد وإعطائه محلول وريدي سكري يعني ديكستروز 50%. هذا بيؤدي إن شاء الله لتحسن المريض. بدي أكد كمان في نهاية حديثي عن التدبير السني لهؤلاء المرضى أنه نقيس الضغط بشكل روتيني، لأنه ممكن البيشنت ما يقول أو يكون البيشنت مو واعي أصلا أنه عنده هايبرتنشن بسبب صمت الأعراض مع هؤلاء المرضى. فيصير عندنا نتعود أنه كل بيشنت نعمل عنده قياس للضغط، خاصة لما نحن بدنا نعمل إجراء جراحي أو إجراء سن طويل أو معقد.
هيك بكون اكتملت محاضرة اليوم. بتمنى أنه كانت محاضرة مفيدة. إن شاء الله بنتابع في سلسلة تدبير المرضى العامين والجهازيين في عيادة الأسنان. بدي أكد على حاجتي لدعمكم من خلال اللايك والاشتراك والمشاركة، أيضا ترك تعليق في التعليقات. أتمنى أنه التساؤلات اللي بتجيني من الزملاء تكون في تعليقات اليوتيوب وليس على الخاص، لأنه هذا بيساهم بأنه زيادة التفاعل على فيديوهات اليوتيوب، بيساهم بظهورها بشكل أفضل. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.